كاكا شبو. فيك تغير السؤال؟ شو هالسؤال الحلو؟ إيه، شو بعمل؟ بعمل كاكا. بتطلعي عليهم؟ شو هالسؤال؟ ليه؟ جاوبك بس بلا الكاميرا. يعني شو بدي اقول لك؟ ايه براقب حالي، يعني الحمد لله نشكره نحمد الله. الله الكاكا اخضر والبوبي فيني تتعكر. ايه لحتى اطمن على صحتي، حسب شو؟ حسب لونهم. تعال دق لك للحكيم. ليك تقبرني، عم تسالني هي اذا لون، بس فوت على التواليت لون الكاكا تبعولي اذا كان لون احمر. ما عم بسمع، ما عم بسمع صوتك، ما عم بسمع. شو السؤال هذا؟ ايه شو يعني بكون منيحة صحتي ولا؟ ما بيعني لي، بس إذا في وجع بتطلع. انا اذا اكل شي منظر ولا اكل شيء معقول يلون لك الكاكا، اكل شيء سلطات هيك؟ لا مش اكل. لا ما براقب. لشو؟ لحتى يشوف حاله إذا مزبوط أو لا. Je sais pas comment on dit. Et quand on a la carré. Ouais.